البلاد، نفتخر بهذه الديمقراطية التي فرضت أو سنت التعليم لكل أبناء البلاد. نفتخر بديمقراطية الجامعات، بناء الجامعات والمدارس والمعاهد في كل جهات متاع البلاد. نفتخر بديمقراطية الطب المجاني. نفتخر بديمقراطية أن لا سيد في هذه البلاد، أن لا سيد في هذه البلاد، وأن الشعب هو السيد. أن لا سيد في هذه البلاد، وأن الشعب هو السيد. نعم، استمعنا يتكلموا قال لك ديمقراطية أو ديكتاتورية الحزب الواحد. نفتخر بكل الشيء اللي نعملوا فيه، وشعبنا يفتخر. والشمس ما تقدرش تتغطى بالغربال. ما أنجزته الثورة الجزائرية في 15 سنة وما أنجزه الآخرون في أكثر من 15 سنة. نفتخر بكل هذا اليوم، ونفتخر به غدا، ونفتخر به بعد غد. ولا يمكن أبدا أن نفتخر بديمقراطية البوس على اليد والبوس على الجلابة، لأننا شعب حر، لأننا سياد. وهذه ديمقراطيتنا، هذه ديمقراطيتنا، وشعبنا على كل حال يفتخر بها، لأنها حررته من الاستغلال، حررته من الاستعباد، حررته من التبعية، حررته من أي نفوذ أجنبي. نفتخر بكل هذا. ورغم ما قلته أيها الإخوة، فإن الجزائر تبقى دائما على استعداد اليوم، غدا، بعد غد، للمساهمة بالطرق السلمية في إيجاد كل مشكل أو في إيجاد الحلول لكل مشكل يطرأ في منطقتنا. ونحن على استعداد أن نساهم ولو بنصيب محدود في حل هذا المشكل الدامي، مشكل الصحراء الغربية. وقد أعلنا عن استعدادنا مرات ومرات لحضور مؤتمر القمة الإفريقي لمعالجة هذه القضية. فالجزائر انتهجت وتنتهج طريق الشرعية الدولية، وسنبقى سائرين في هذه الطريق، وسيبقى دائما شعارنا العمل واليقظة. العمل من أجل تدعيم الثورة، واليقظة من أجل الدفاع عن الثورة. وهذه آخر كلمتي، وأتمنى من المولى سبحانه وتعالى التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله. نحن معكم، بينكم وداخل بيوتكم. ننقل لكم الخبر في